معكم حسن من صفحة العاب الاندرويد. شباب، بهذا الفيديو هو جبت لكم كيف اعمل الشعارات 3D، يعني روعة روعة جدا. شباب، هسه بهذا الشرح راح البرنامج يعني بيه هواي اشياء كلش حلوة، فبهذا الشرح راح يعني نسوي شلون نضيف خطوط عربية للبرنامج. اذا تجي الخطوط ما راح تلقى خط. المهم، انا راح اخلي لك رابط الخطوط بالوصف. تجي على هذه مكتوب اندرويد، عفوا، download، وهنا مكتوب اندرويد حسن سعدي، تعطي موافق. راح تلقى هنا الحقوق، تعطي تحديد الكل، النسخ، وعلى وحدة التخزين هذه هنا مكتوب، شوفوها، ندخل عليها ونعطي نقل. هسه بعد نروح البرنامج. انتظر، خلينا ندخل من جديد للخط. هذين الخطوط نفس ما جاي تلاحظون، طبعا كلش حلو. شوف شلون يسوي، يعني هنا عندك بعد هواي اشياء حلوة كلش. المهم.